هلو جايز، كيفكم؟ اليوم هنشوف أحمد أبو الروب وهو بيصنع ورق من البراز الفيل. شوفوا نستفاد حاجة ولا مو نستفاد؟ خشب الأشجار، وهذا الاشي بسببه عم بصير بعض المشاكل البيئية لأنه الشجر بتقطع عشان نعمل ورق. ففي ناس قرروا يلاقوا حل لهذا الموضوع. المشاكل البيئية دياتي عاد هتدمر العالم، هتدمر العالم تدمير. فهم دمعوا حل يصنعوا ورق من براز الفيل. استفدنا. صدف انه هذول الناس عايشين في بلد كثير فيها فيلة. على كلكم بتعرفوا الفيل واحد من الحيوانات المفضلة بصراحة. يقضي 80% من الوقت هو بوكل، بس بوكل. فيل يعني شو بده يعمل غير الأكل؟ مش حيروح يلعب بلاي ستيشن. يعني هو فيل هياكل زي مين؟ مش هياكل زيك انت. الجهة الأخرى فتخيلوا كميات الفضلات العملاقة اللي بتطلع من الفيل. احنا عم نحكي عن كمية ضخمة، جبال من البراز. فهذول الناس شافوا مشكلة الورق مع الشجر وشافوا جبال البراز من الفيل جمعوهم مع بعضهم قالوا نصنعوا ورق من براز الفيل عشان البشرية تستفاد. استفدنا من براز الفيل، ورق مش هيكتب عليه زي القلم. صاروا يصنعوا ورق من براز الفيل. ايش معمول من فيل؟ كيف عرفت؟ احلف. والله كيف عرفت؟ عليك ليش تمسكني؟ انت اللي ماسكه مش انا. شو مبين عليه؟ بس كيف عرفت بسرعة هيك؟ ما توقعت عندك يعني خبرة. إنه مسكني اشي يعني اكيد. لا صح هم عرفوا لما عرفوا انهم من براز الفيل. بحكي لك انه هذا مصنوع من شوكولاتة. تاكل؟ كل حدا باكله. شوكولاتة بدون سكر. والله العظيم هذا الولد شبه اخوي بالضبط، وربنا تاني شبه اخوي اللي اكبر مني. وعشان ما تسألوني والله العظيم ما كذب عليكم، شبه اخوي. كثير أسئلة في تايلاند. احمد ابو الروب راح تايلاند عشان يصنع ورق من براز الفيل. انت فيل اصنع ورق من برازك انت. وهي تعتبر عاصمة الفيل في العالم. اسمه Elephant Poo Poo Pepper Park. يعني اقول لك ايه، فيل شبهك يا احمد. هون أول ما تدخل الحديقة بحط لك كلمة بو. First of all, I'm gonna give you the ticket. So this is actually the elephant poo. And this is the ticket. The ticket. هاي التيكت تبعت المكان يا جماعة، مصنوعة أصلا من براز فيل. أنا هسه ماسك براز فيل في إيدي. طلعوا يا جماعة، وهذا لازم ألزقه. بس عشان كده تبقوا اثنين فيلة. هل ترضوا تكتبوا على ورق من براز الفيل؟ هو الورق خشن اصلا، فحش تكتب عليه زي الورق الناعم دي الابيض اللي هو من الخشب الاصلي. لا، جاي من براز فيل طبعا خشن. استفدنا يا حبيبي. از ويل هورس بو. هنا حتى في هاي الحديقة بقدر يعمل ورق من فضلات الحصان وفضلات الفيل طبعا والبقر، وكمان في أشياء ثانية، وكل هاي الشغلات بده يحولوها لورق. يعني هم خايفين على البيئة جو كده؟ لا، مش ما أظن إن هم خايفين على البيئة جو كده، هم لاقيين استفادة مادية. عشان كده عملوا مصنع للورق من البراز. نايس. وهاي حبة من براز الفيل ماسكينها. وهلا دلوك احمد ابو الربح ماسك حبة من براز الفيل. احمد ابو الربح معرفش انا هيعمل مقاطعه دي كيف. يسافر على دول ويروح دول، معرفش يعني هيطلع من الفيديوهات بتاعته ارباح كثيرة قوي انه يسافر هنا وهنا وهنا. والله ما ادري، زي امبارح علي شاكر يقول لك ما ادري. في ايدي عشانكم، يعني فيش اي حدا ثاني في العالم بقدر امسك براز عشانه غير انتو. يا حبيبي ما تمسكش براز عشان المتابعين.
استفدنا ايه لما انت تمسك براز ونشوف الورق اللي هيعملوه؟ هذا يدل على حبي لكم. شوفوا كملمس صراحة ما بتحسوا زي أي نوع براس ثاني. ما مسكت أي براس. ملمسه زي الشوكولاتة. انا قلت فوق المقطع، قلت دي شوكولاتة، راح الراجل سابها من ايده. لما قلت له براز زفير. صغيروا بس يعني قصدي يعني أنتوا فاهمين علي، ما بتحسوا قذر وريحته زي ريحتك. ما أكذب، أنا ما أكذب، ريحته زي ريحتك. ما في ريحة، وربي ما في ريحة بالمرة. لا صراحة يعني شوي لو تعطيني هاي هيك ما بعرف انها براز، بعرف انها براز بس يعني ما بكون حاسب خلص. الالياف وبحطوها. احمد ابو الروبي احنا استفدنا ايه من الهري اللي تهريدي؟ انت مخبل ولا ايه؟ دي اكيد انت مخبل. لا تقول لي بعقلك السليم دي. في المي السخنة اللي بتغلي بطبخوها يعني شربت حاجات هم يطبخوها وانت تاكل. بطبخوها طعام حاطينه في الميكس. ملمسه غريب. very weird. Sensory, so you get to smell. عشان من دي يعملوا الورق اللي هم يعملوه. It's not bad. It's good smell. It's not bad smell. It's like يعني ريحته زي العشب. It's like leaf. Yeah. Leaf smell. من هون آخر شيء بعد 3 ساعات من الطحن بيطلع زي هيك كرة باودر. وهلا رح ناخذ هاي ونروح هناك عشان نصنع منها ورقة. يا معلم. منطقة يا معلم انت اعتقد البرازيل بكافة. لك احمد ابو الروب كتير مستمتع عشان ماسك برازيل فيل، عشان هو فيل. وهذا هو ورق الفيل. هيك عم نخليها تفلت عشان نقدر نسحب الورقة. اوه So you get a big sheet of paper. You can make into many products. So for احمد ابو الروب ما فهمش ولا اي حاجه من اللي هتقوله. today, we are making greeting card. We're making a hand fan like this. اوه Or you're making a book. قديش حلو. تقييمكم للديزاين؟ هذا تصميمي انا. اوه قوية. يا جماعة ببيعكم اياه ب $50 الوحدة. انا باجي بعملهم هون واللي بده يكتب تعليق. طلعوا يا جماعة ما عايزينش نحن عملنا ورق البراز دي نحن. هذا فيل مصنوع من فضلات الفيل. نارة محفظة دفاتر باسبورت هولدر عشان خذ لك دفترك فيها مويتك. تحط فيه جواز سفر. حرفيا بس بفرجيكم شغلات غريبة بالعالم. هدفي من كل هاي الفيديوهات الإلهام، وبس عشان أحرك تفكيركم كمشاهدين، وبس هذا اللي حبيت أحكيه. وأنت يا عزيزي مستعد تستخدم ورق مصنوع من فضلات حيوان؟ لا مش مستعد استخدم ورق مصنوع من براز الفيل. الاستفادة من مقطع احمد ابو الروب بتاع براز الفيل، يعني هو بس عايز يوصل فكرة إن ممكن يتغير تفكير حد تاني، إن هو يعمل أفكار جديدة. يلا بس دي بلد عربية مش هتفكر كتير. دمتم في رعاية الله. كان معاكم أحمد أبو تريف. Peace out.